مساء الخير. 46 شهر على انتخاب الجنرال رئيساً، 30 عام على انتهاء الحرب اللبنانية، 300 يوم وأكثر على ثورة 17 أكتوبر، 26 يوم على مذبحة بيروت، 20 يوم على استقالة الحكومة، 300 ألف طلب هجرة، مليون عاطل عن العمل، 950 ألف صبي وشاب في ضياع، في خيبة، 100 عام على لبنان الكبير. فخامة رئيس جمهورية لبنان العماد ميشيل عون، مساء الخير. يسعد مساك. عشية الذكرى المئوية لإعلان دولة لبنان الكبير، لبنان ينهار، لبنان يحتضر، لبنان يحترق، كل شيء أسود مظلم حالك. لذلك اليوم جينا لعندك، جينا على قصر الشعب بأسئلة الناس، أسئلة كتيرة لنفتش ونبحث من خلال أجوبتك على صدمة إيجابية. فخامة الرئيس، هل برأيك هنالك ضوء قريب، هنالك بقعة ضوء في هذا النفق المظلم؟ بالتأكيد، لو ما 20 ضوء كنا بنيأس، وما ممكن الإنسان ييأس يلي مثلنا، لأنه نحن وقت بنركض تحت التراب على رجاء القيامة لا يمكن أن نيأس. دائما نطلع لقدام، في صعوبات دائما بالحياة بده يتخطاها واحد، بده يتغلب عليها، وإلا إذا بده يتراجع قدام كل صدمة العود بسلامتك بيخسر كل شيء. أما بده يواجه، بده يحاول، وبعتقد إذا كان في عنده قوة طباع بيوجهها نحو الخير بينجح. نعم، حان الوقت، حان وقت التغيير. هذا اللي قلته هلأ بخطابك. هنالك من سيفرحون، هنالك من سيخافون، هنالك من سيقلقون. التغيير له وجهان دائما. ماذا علينا أن نتوقع؟ الذي حدث قد حدث، لا يمكن أن نتوقع الأسوأ من هيك. عدة أزمات، عدة كوارث تراكموا سوا مع بعضهم، من الحرب السورية اللي ضربت اقتصادنا. نحن تحملنا النتائج الكتير سيئة بالنسبة للاقتصاد، النزوح الكثيف، بعدين الانهيار الاقتصادي، الكورونا، وأخيرا الانفجار يلي هدم نصف عاصمتنا وأشياء كتيرة. حدا صار في عندنا ضحايا كتيرة، مأساة، ولكن متأملة، نحزن، ولكن يجب أن نطلع منها حتى نرجع نعمر ونساعد الأحياء. فخامة الرئيس، 100 سنة صار عمره لبنان. لبنان ختير. استمعنا منذ لحظات إلى خطابك، إلى كلمتك، ومثل ما وصفته لبنان النضال والمعاناة، لبنان الألم والأمل، لبنان الديمقراطي الجمهوري الطوائفي. هل لبنان ما زال ديمقراطي؟ لا أعتقد. الديمقراطية تقوم على معادلة، ديمقراطية تقوم على معادلة الأكثرية والأقلية. نحن كان عندنا نظام توافقي، يعني الكل يتوافق، وهذا شيء مستحيل أحيانا، وفي أغلب الأحيان مستحيل. هذا كان يشل الدولة ويوقف القرارات حتى المهمة منها. هل لبنان ما زال جمهوري؟ جمهورية ما فيها وحدة، عدة جمهوريات فيها، ولذلك يجب أن نخلق الجمهورية الواحدة.
في ذكرى المئوية لإعلان دولة لبنان الكبير تدعو إلى إعلان لبنان دولة مدنية، تدعو إلى صيغة جديدة. هل اللبنانيون هم من سيحددون هذه الصيغة؟ طبعا إذا ما عنا هالقوة هيدي حتى نخلق النظام الجديد، فإذا ما عندنا مقومات حياة لما نرجع نوقع بنفس المشاكل. لكن اللبناني لا يؤمن بالقيادات الحالية، اللبناني طبعاً. لا يعترف بالقيادات الحالية. اللي طبعا بعد صدمات عديدة له حق يفكر هيك، وله هيك له حق يتصور انه هالقيادات ما عنده ثقة فيها، ولكن في رفع شعار كله خطأ، هو الكل يعني الكل، كل يعني كله، كلهم، لانه هن جزء من هالكل يعني يلي عم بيقولوا هيك. لو ما في رجال دائما اقوياء دائما صلبين بالاحداث الكبيره، ما كان حدا بيطلع من الحوادث الكبيره. دائما في ناس عندهم القوه وعندهم الصبر، فيهم يطلعوا من الازمه. لان اذا كانوا الكل يعني الكل، لما نجيب حدا يرجع يشتغل. ما هن فقدان الثقة بعتقد نوع من اليأس، بس هاليأس لازم يكون ظرفي. فخامة الرئيس، هل نحن اليوم أمام طائف جديد؟ ما بحب سميه طائف، لأن ما في شبهة بين الطائف وبين الوضع الحالي. هيداك كان في صدام، كان في حرب. لإنهاء الحرب دائما بده يطلع نوع من الحلول، منا حلول جذرية، تطلع كمان توافقية. التوافق هيدا ما بيقدر يبين لك الحقيقة وغير الحقيقة، دائما بده يكون في شيء منه غامض حتى يرضوا الكل، بعده توافقي. اليوم وقت اللي بيكون في حلول وحدة، بس طبعا نفكر فيها ونابعة من التجربة الشعبية ونابعة من تاريخ الوطن، بتكون جاي بالسياق العام، سياق التطور. برأيك شو أفضل ما حصل للبنان خلال هال100 سنة اللي مرقت؟ حصل أشياء كتير حلوة طبعا. طلعنا من أول شغلة هي بس الحلفاء هربوا الحرب، ربحوا الحرب. أكيد لبنان تحرر من الوضع العثماني اللي كان سبقته مجاعة. ولكن مع الانتداب الفرنسي كل المؤسسات اللبنانية اللي موجودة حاليا يومتها ساعدتنا الدولة الفرنسية على تأسيسها. فإذا صار عندنا مؤسسات القضاء، الأمن، العملة، وبعدين الاستقلال. المساحة لبنان وسعت، بيروت صارت عاصمته. كل هالأشياء هيدي كلها كانت أشياء حلوة، وخصوصا بعدين بعد إعلان الدستور صرنا جمهورية. لكن المؤسسات هذه أصبحت اليوم مهترئة. أكيد كل شيء ما بيتطور بيموت. الحياة هي حركة دائمة، هي تطور مستمر. إذا بتجمد شيء خلص بعش له قيمة بعدنا. لكن المؤسسات هي أساس الدولة، وهي العمود الفقري للدولة. صح. المؤسسات في لبنان تنهار واحدة بعد الأخرى، وحتى القيم هذه الاستقلالية أيضا تتبخر مع الوقت. اليوم نشعر بفراغ كبير في لبنان، نشعر أنه كل ما تم بناؤه خلال هال100 سنة ما عاد موجود. لأنه تطور.
لأنه تطور، لو حي كان تغير. طيب فخامة الرئيس، برأيك شو أحسن شيء حصل بعهدك؟ وقت اللي وصلت على الحكم بدأت أول شيء بتأمين الاستقرار والأمن، لأنه كان أساسي. الاستقرار والأمن هو اللي بينبنى عليه كل المؤسسات الدولة وكل الازدهار. إذا ما في أمن واستقرار ما في اقتصاد بينمى، ما في سياحة بتصير أبدا. وهيدا ضرورة حتى يكون الإنسان مطمئن إلى يومه وإلى مستقبله. هيدا أول شيء. بعدين عملنا مشان الاقتصاد اللبناني، خلصنا قانون النفط والغاز، لأن هالشيء كان لازم يصير بال2013، ولكن الوضع السياسي ذاته، يعني النظام ذاته أوقفه. في ناس عرضوه وما خلصوا المعاملات، لازم تخلص. بقى توصلنا هلا إلى اتفاق مع شركات، والغاز موجود بالحوض الرابع، ولكن بعدين بتنعرف الظروف السياسية يلي وقفت استخراجه. لكن برأيي فخامة الرئيس، الناس منا مستعدة تسمع وعود مش ممكن تنفيذها. يعني عم نحكي انه بكره بنعرف، ناس الحق تعرف، الناس لازم تعرف. الوضع الجيوبوليتيك حاليا وصراع النفوذ ومحاولة الضغوط، كل هذه عناصر وقفت استخراج الغاز. إذا هي فقط عناصر خارجية؟ عم اقول لك صراع النفوذ طبعا مش بلبنان. النفوذ هيدي نفوذ إقليمية ودولية. ما في حلول إذا ما صار في ضغط على البعض ما بتنحل. اليوم المعادلات معادلة قوة، مش معادلات حق بالشرق الأوسط. فخامة الرئيس، أنت الرئيس الماروني القوي، هيك كنت وهيك بيشوفوك كتار. مئات الآلاف ناصروك، حطوا صورك ببيوتهم. الآلاف ناضلوا وانسجنوا في سبيل العماد ميشيل عون. لكن بالمقابل كتار اليوم طالبوك بالرحيل، كتار نزلوا على الشارع ونادوا بصوت عالي طالبين منك أنك ترحل، بعد ما كانوا يتعرضوا للضرب، بعد ما كانوا ينادوا بصوت عالي ويخرجوا على الحيطان عون راجع. كيف تقرأ هذا المشهد؟ المشهد إذا ما نحلل العناصر اللي كونت هالوضع بتلاقيها وين؟ بتلاقيها طبعا البلوكاج اللي صار بقصة تنفيذ المشاريع. كانوا منتظرين ازدهار أحسن، كانوا منتظرين محاربة الفساد، كانوا منتظرين يمكن عكس ما حدث. كانت الأمال المعقودة. ولكن كمان في شيء، الصراعات السياسية الداخلية والإعلام ساعد على تكوين هالفكرة هيدي. لأن لحد هلا نحن بقلب العاصفة، بقلب المأساة، ما بتلاقي أفكار موحدة لمعالجة المأساة هيدي. كلهم بعدهم انطلاقا من الأشياء الشخصية بياخدوا الموقف. وحاليا وضع الاستشارات لما نعملها نهار الاثنين تأخرت بهالأسباب هيدي، لأنه كلها مناورات. فإذا بنحط الوضع الاقتصادي اللي صار مع الإعلام اللي صار مع النزاعات الشخصية بقلب النظام اللي نحن ما نخلص منه، ومع الطائفية، عدة عناصر تراكمت حتى وصلنا لهالوضع. أما نوايانا بعدها هي ذاتها، محاربة الفساد بعدها هي ذاتها،
نحن كتير شجعت وكتير لحقت حتى وصلنا إلى اتفاق مع شركة أمريكانية لإجراء التدقيق الجنائي، يعني يسموه فورنسيك أوديت. هيدي مشان شو؟ مشان محاربة الفساد وتحديد مين عمل هالفساد هيدا. معناتها انه انا ما تغيرت، انا بعدني ذاتي، ولكن القوى المتصارعة خارجيا وداخليا والارتباطات الخارجية للبعض هي اللي وقفتني، كانت الحاجز، وهيدي مش قليلة. لكن بعدنا عم نحكي عن نوايا وعم نحكي عن أمال وعن أحلام. اليوم المواطن بحاجة إلى أمور حسية، إلى أمور ملموسة، بحاجة إلى نتائج. رح أرجع إلى هذا الموضوع. عندي بعد سؤال أو سؤالين عن شعبية العماد ميشيل عون. كيف بتقيمها اليوم؟ هل بعدها هي نفسها؟ لا، في تغيير، في قلق، يمكن عندهم صدمة بس ما بيغيروا قناعاتهم. هالقناعات هيدي بعتقد فكروا انه مش صحيحة للحظة، عم بيشكوا فيها، ولكن بيرجعوا لها. الشارع اليوم يعني يدحض ما تقول فخامة الرئيس، يرى أن شعبيتك تراجعت كثيرا، يمكن لأنك أخطأت في رفع سقف الأهداف كإصلاح، كتغيير، حرب شرسة على الفساد، فوجدت نفسك مكبل بحكم هذا النظام الحالي اللي أنت بتعرف آليته من قبل ما دخلت المعترك السياسي ومن قبل ما دخلت إلى استلام مقاليد الحكم. أنت بتعرف أنه من الصعب على رئيس الجمهورية أن يكون عنده هامش الحرية، أن يتحرك، أن يأخذ قرارات. كان عندي شعور وكان عندي إرادة، استعملت إرادتي وتبعت شعوري على أنه لابد من بعد التجربة سنة 1990 للمرحلة اللي مرقنا فيها أنه ممكن يكون ذهنية تغيرت، ذهنية الحكم كله، ولكن ما تغيرت. الذهنية ما تغيرت. لبنان أول بلد بالعالم اللي كانوا مع المحتل هن ذاتهم حكموا بعد ما راح المحتل. بفضل شو؟ بفضل القوى الخارجية اللي دعمته. أنا رجعت على لبنان بعدهم عم يطاردوني القوى الخارجية لحد هلا، لحد ما انتخبت ما كانوا معي. الحاجة خلتهم، تركت الشعب اللبناني ينتخبني. بوقت من الأوقات فخامة الرئيس أنت حصدت محبة كل اللبنانيين، دخلت إلى قلوب اللبنانيين قاطبة وأصبحت الزعيم الأول الذي عرفه لبنان. اليوم كتار أكيد بيحبوك، لكن كتار من اللي بيحبوك ما بيحبوا الوزير جبران باسيل يلي هو صهرك، بيعتبروا أنه هو أحد أسباب التأثير السلبي على هذا العهد، كي لا أقول خراب هذا العهد. هو رئيس الحزب اللبناني الأقل شعبية. كيف تقرأ هذا؟ لماذا برأيك هنالك هذه الحملة الشرسة عليه؟ لماذا هو مكروه بين قوسين من مختلف المجتمعات في لبنان؟ لا شك أنه الهجوم على جبران باسيل هو بيدافع عن حاله فيه، وبتعرف أنه السياسي دائما معرض أنه ينتقد أو معرض أنه يؤيد. بعد وضع سياسي بيروح وبيجي. هناك من يقول أنه في جهات تعمل لمحاربة وإسقاط العهد، هل هذا صحيح؟
وإذا صحت هذه المقولة، من هي تلك الجهات؟ هي بتخبر عن نفسها. من يريد إسقاط الرئيس ميشيل عون؟ كل اللي بيلزم فينا أخطاء لم نعملها. هن بيعبروا عن نفسهم، ما بدهم مين يحذرهم. إذا واحد بيحكي بحقك وبيخلق كذبة تجاهك، بيكون بده يأذيك، عم يضرب الثقة فيك. هيدا شو بيعمل؟ هيدا بيكون عم يشتغل لإسقاط العهد. بعدين إسقاط العهد وقت اللي هو بيرتكب أخطاء، مش الأخطاء وقت اللي ترتكب بمجلس النواب، وقت الأخطاء ترتكب بالحكومة. رئيس الجمهورية بيوجه، بيعطي توجيهات، بيراقب، بيتابع الأحداث. ولذلك فينا نعطي 100 مثل صاروا بالحكومة إنه الحكومة ما تأيدت فيهم أو ما اعتبرتهم. شو فيك تعمل هون؟ الحكومة بده يكون فيها أكترية، أكثر من أكترية، بده يكون في إجماع على اللي بتعرضه. إجمالا وقت بحس وزير على حاله إنه هو اللي أخطأ، دغري بصير يعمل انتفاضة وقت بتقول له إنك أخطأت، إنك غير مدرك للوضع الحالي، مش عم تعالج مضبوط. فخامة الرئيس، أنت العماد ميشيل عون وما زلت. أنت لست رئيس جمهورية مثل كثيرين طبعا سكنوا في قصر بعبدة وكانوا رؤساء مهمشين، رؤساء لا يتمتعون بهوية وبسلطة داخلية. أنت بتضرب على الطاولة وفي الملايين بيمشوا وراك. كيف تقبل بهذا الواقع؟ بعتقد اللي حملته بهالواقع وتراكم المسؤوليات بتدل على أني بعدني مثل ما أنا، حتى تقدر تحمل الوضع الاقتصادي اللي ناشئ، هالانهيار، التفليسة اللي صارت من 30 سنة لليوم تجمعت حتى تنفجر بعهدي للحرب. أحمل نتائج الحرب اللي صارت بسوريا مع الكورونا ومع الحادث الأخير التفجير. بعدني ميشيل عون. ما بعتقد كتار كانوا بيقدروا يحملوا هالتراكم هيدا ويضل البلاد مستقرة أمنياً، لأن وقت أتاحت لي الظروف فترة أمنية جيدة من بعد ما ربحنا المعركة السلسلة الشرقية وطردنا الإرهابيين من لبنان. بعتقد صار في سياحة ونسمعها على لسان الكل اللي يزورونا إنه الأمن عندكم بلبنان أحسن من أوروبا وأحسن من أمريكا. وكتار اللي سمعوها وكتار اللي قالوها. معناتها انت التأثير هيدا الاقتصادي والمالي، وبعدين ما حدا كان بيقدر انه كمان بالمرحلة الأخيرة انه ينفجر مرفأ حاطين فيه مواد من سنة 2013 كان بالسفينة، بعدين بال14 حطوه على بالعنبر 12 بال2014. من 6 سنين ينفجر اليوم. فور اطلاعنا على هالوجود هيدا المتفجرات واتخاذ نعطي توجيهات للعمل الفوري تنفجر. ما بعرف هالصدفة بين وقت الوصول الإعلام عن هالموضوع كيف انفجر من بعد 6 سنين هو موجود بهالعنبر. سوف أخصص فقرة لموضوع مرفأ بيروت. عندي بعض بضعة أسئلة في هذا الشق. يقول الروائي أمين معلوف: المستقبل لا يعيش أبدا بين جدران الماضي. هل تثق بالبدايات الجديدة؟ خلينا نحكي عن بكرة، عن المستقبل. هنالك من يقول أنه الثقة حين تتصدع يستحيل ترميمها. هل ما زلت بعد 46 شهر على عهدك قادر على التغيير؟
بشتعر بشعر انه صار في قلق عند الناس. القلق بيتصلح، بس اكثر طبعا في ناس يمكن فقدوا ثقتهم، ولكن تغيير الاحوال اللي عايشين نحن فيها وبدايه اصلاح معين بيرجع يكون الثقه. انا بحس انه لبنان هلا كلهم اغراب بوطنهم، اغراب، والعمل هلا على اعادتهم للوطن. الغضب اللي صار طبيعي، انا غضبت، انا انقهرت، وخصوصا وقت اللي اطلعنا على المآسي اللي وقعت، على البيوت اللي تهدمت. مين ما له حق يغضب؟ ما حدا. الإنسان كما بيقولوا بيكفر، مش بس بيغضب. ناس فقدت أعز الناس إلى أولادها، ناس خسروا أماتهم، ناس تهدمت بيوتهم. عم نقول كارثة أهم من الكوارث الطبيعية، أهم من الزلزال اللي صار. فخامة الرئيس، هل لبنان عصي على الإصلاح والتغيير؟ كان عصي، ايه كان عصي، ولكن هلا الأحداث بدها تكسر. يمكن ما في إصلاح بصير إلا بعد كارثة. وهلا هيدي اللحظة لازم كل واحد كان حاكم أو كان مواطن مغشوش لازم يوعى على أنه هيدا الوضع لازم يتغير، والأمراض اللي كنا عايشينها لازم نصح منها. ما بنصح منها إلا بتفكير مع ضميرنا، ونشوف هالحقيقة اللي صارت ولا صارت. ساعتها ممكن الإنسان يطلع من حالته المرضية، لأن هي بتصحح الحالة المرضية النفسية لحالة جديدة. اللبنانيين فقدوا الأمل، الشباب بعشرات الآلاف على أبواب السفارات. كيف ممكن أنه نرجع الأمل عند هؤلاء الناس؟ كيف يمكن إقناع هؤلاء بالبقاء في لبنان كي لا يتحول هذا البلد بالأخير أو هذا الوطن إلى دولة للعجزة للكبار بالسن فقط، ونفرغ الوطن من طاقاته شبابية تقدمية تطلعية؟ بالتأكيد وقت الواحد تنسد سبل الحياة قدامه مع هالوضع الحالي بده يروح يفتش محل تاني يلجأ له. هيدا شيء طبيعي بعد هالمآسي، ولكن بعتقد انه القسم الاكبر بيرجع وقت بيشوف الوطن بلش يتقدم والاوضاع تتحسن. لان اللي بيعيش بمجتمع معين بيلاقي صعوبة كتير يقدر يعيش بمجتمع اخر. انا جربتها وعندي تجارب كتيرة. عشت بأمريكا بدورات دراسية، عشت بفرنسا، زرت بلدان كتيرة. وقت بتغير البيئة تبعك بتلاقي كل عاداتك بتفرض، بدك تعيش بعادات جديدة. مثل واحد بده يصلخ جلده يطلع له جلد جديد. لكن الزمن تغير اليوم، في زمن العولمة الإنسان يمتزج. العولمة حرقت العالم كله. العولمة منا كلها سيئات كانت. لكنك اليوم على تماس بمختلف العادات والتقاليد والمجتمعات، وانت بتكون بأمريكا وبتكون بأوروبا وبدول الخليج يمكن ب 24 ساعة. يعني أنا مرة عملت سفرة ب3 قارات بنفس النهار ب 24 ساعة. طيب بس ما بتنسجم محل ما نزلت بالطيارة. هيدي لحظة عابرة بحياتك. حتى لو انسجمت أكيد مش مثل بلدي. يعني طبعا ما رح دوب برا، رح أبقى طبعا لبناني وحافظ على خصوصياتي. لكن وقتها تقفل كل الأبواب أمامي علي أن أذهب. فخامة الرئيس، 26 يوم على زلزال بيروت. هنالك من سماه انفجار، هنالك من سماه مذبحة، هنالك من سماه جريمة. شو بتسميه فخامتك؟
جريمة بدها تكون مقصودة، مذبحة بدها تكون مقصودة. هاو الكلمات ما بيعبروا إلا إذا حددنا بالتحقيق اللي عم بيصير إذا انعملت قصدا أو شيء معتمد. ماذا عن التحقيق؟ تحقيق يعني تحقيق بينعمل بشكل سري. رئيس الحكومة وعد اللبنانيين بنتيجة التحقيق بغضون 4 أو 5 أيام. يمكن انه تسرع شوي بتحديد هالوقت، لانه قضايا مثل هيدي مكونة خلال سنوات عديدة، وبعدين بعد الأسباب مجهولة لي صارت. ماذا يمكن الكشف الليلي للبنانيين الذين يتابعون هذا الحوار؟ يعني بعتقد أنه موضوع المرفأ هو الشغل الشاغل لكل لبناني أينما كان في هذا العالم، والناس يريدون أدلة، يريدون تفاصيل، يريدون معرفة الحقيقة. هل تستطيع فخامة الرئيس البوح بشيء معين؟ هلا الحدث ما خلق بلحظة، الحدث تكون خلال سنوات عديدة من وقت اللي نزلت هالمواد على المرفأ وانحطت بالعنبر 12 لوقت اللي انفجرت فيه 6 سنوات. بس 6 سنوات شو صار؟ هونيك في مراسلات بين المرفأ وبين قضاة وبين مؤسسات هي بتدل كيف انبنى هذا الكارثة. أنت الرئيس القوي ومسؤولية الأقوياء بتكون مضاعفة. فخامة الرئيس، لماذا رست باخرة النيترات دامونيوم في لبنان وليش سكت عنا الجميع؟ هيدا الموضوع لازم يبلش فيه التحقيق. التحقيق لازم يعرف منين اجت الباخرة، وين تحملت بالنيترات لا وصلنا لهون، مع انه كانت متوجهة الى مكان اخر. مين مسؤول عنها؟ كل هالامور هيدي لازم تتوضح قبل ما نعمل التحقيق ماذا صار من بعد وجود هالمواد على الرصيف أو بالعنبر. ماذا وجد التحقيق حتى اليوم؟ إلى ماذا توصل؟ أنا ما عم بطلع عليه. معقول؟ معقول ونص، بس القضاء هيدا قضاء سري، التحقيق سري. تعقيبا على اللي عم بتقولوا فخامة الرئيس، يعني عبارة ما خلونا، عبارة ليس من صلاحيتنا، بتقهر اللبناني في الصميم، خصوصا يلي بحبوا الرئيس ميشيل عون. يعني فجنرال طبعا، يعني فخامة الرئيس، بس الجنرال يعني هو اللقب الأحب إلى قلوب الناس. معك حق، هيدي غلط بالتعبير. يمكن عملنا ما خلونا، ما هيدي قلت لك اياها بالاول. هيدي نتيجه النظام القائم. يعني ما خلونا وقت ما بيطلع عندك انت الاكثريه بمجلس الوزراء، ما خلونا. بس انا ما قلتها سهوا، يعني مش سهوا، ما فهمت انه رح بيفهموا، ما عرفت انه رح بيفهموها بهالمعنى هيدا. عم اقول لك النظام اعوج، ما خلونا. يعني مثلا مثل الكهرباء، بدي اعطي مثل في انه صار في خطة بال 2010 صدى عليها مجلس الوزراء وزقفوا لها الخطة منيحة، شافوها كل العالم، رجال الأعمال وغيره. طيب بلشت بدك تنفذ الخطة، ما حولوا لك أموال حتى تعملها. وين الغلط؟ مش الغلط بالحكومة يلي فيها الأكترية، هي ما حولت الأموال، الاعتمادات حتى تتعمر مؤسسات الكهرباء، تتعمر السنترالات يلي بدها تنتج الكهرباء. هي جلسات مجلس الوزراء موجودة والقرارات فيها موجودة. فإذن وقت اللي بيعطوك مهمة ما بيعطوك الوسائل
لتنفيذها بتكون أنت الحق عليك لكن ملف ولا الحق على الأكثرية ولا الحق؟ ملف طاقة بقي فخامة الرئيس مع وزراء التيار لمدة عقد من الزمن 10 سنوات تقريبا. يعني اليوم إذا حقيقة كان غير الممكن تنفيذ إصلاحات في ملف الكهرباء ورؤية اللبنانيين يقبعون في العتمة وفي الظلم، كان من أشرف برأيي كان أشرف على وزراء التيار أن يقدموا استقالتهم من العمل الحكومي ويقولوا هذه الوزارة نحن غير متمسكين فيها وما بدنا إياها، وهذا ما لم يحصل. على العكس كانوا وزراء التيار متمسكين في هذه أو بهذه الحقيبة. لماذا؟ إذا كل واحد بده يوصل لمحل صعوبة ودغري بزت المسؤولية وبيهرب منها 10 سنين نحن ضلينا معندين. ايه انا كنت مسؤول كنت رئيس الحزب، هلا عم بحكي فيها هاي القصة لأنه صارت معي. أنا عم بقول لك ما تحول ولا قرش حتى تنبنى السنترالية. فخامة الرئيس لابد أنك تبعت صور الرئيس الفرنسي عم يتجول في شوارع الجميزي ومرمخيل، كان عم يتحدث مع الناس، مع الضحايا، مع أهالي الضحايا، مع الناس المنكوبة، وكانوا هن بالتالي عم يرقدوا صوبه، عم بيفتشوا عن حضن، عم يفتشوا عن أمان، عم يفتشوا عن بي، بعيدا عن كل السياسيين اللبنانيين. كيف قرأت هذا المشهد؟ قرأته انه في حالة غضب هوية وإلهم حق يغضبوا، ما نغضب. وهو الرئيس ماكرون حب يروح لحاله، يعني هذه قضية ما كانت مألوفة، ولكن هو حب يروح لحاله وقال كنت أنا واكبته، رحت أنا وياه. حب يطلع يمكن على حالة طبيعية كيف هي، شافها بحالة طبيعية، وأنا بقول لك كانت طبيعية. لكنك أنت رئيس البلاد وأنت بي الكل، وهل خفت تواجه اللبنانية؟ هل الجنرال عون خاف أنه يواجه اللبنانية؟ لا، ماني خايف، ماني خايف، لا بدي خايف. ايدي نضاف، ضمير نضيف، كل شيء. بس هن بحملوك وزر ما حصل في بيروت، بحملوك المسؤولية. إذا بدك تحملني المسؤولية لإلي، يعني بدك تنقض، بدك تخطف كل شيء في ناس تحت رئيس الجمهورية، لأن رئيس الجمهورية بيسهر على التنفيذ، ما بيقدر يسهر على تنفيذ شغلة ما بيعرفها. قضية المتفجرات اللي كانت بالمرفأ قصة ما كنت أعرفها. يوم اللي وصل لي الخبر كان 6 روتار، سبق سيف العزل. أكيد تبعت على شاشات التلفزة التفاصيل والمشاهد اللي نقلتها وسائل الإعلام. هل حفظت وجه معين أو وجوه معينة من الضحايا؟ هل حفظت أسماء من الضحايا يلي مروا أمامك؟ حتى أقول لك دغري ما عرفت منن. لا، بالأساس تتابعتهم وشفتهم وتعرفت عليهم، لأنه طبعا كنا عم نعيش لحظة بلحظة مع الناس يلي فقدت ابن أو بنت أو أب، كلياتنا قعدنا أمام الشاشة. هيدا شيء افترضته أكيد، في كتير ضحايا راحوا، ولكن كرئيس مسؤول هون أخذت مبادرة أني أسأل جميع المؤسسات كأنها عم تشتغل حتى تخلص الضحايا. إذا بدي أروح لتحت على الشارع شو بدي أشوف؟ بدي أشوف بناية واثنين ثلاثة والباقي، يكون عندها نظرة أوسع، بدي أشوف المشهد كله سوا، وهون بقول شو لازم أعمل. ما هو المشهد يلي أثر فيك أكثر شيء؟ كله مؤثر، من الدخان اللي طلع للبيوت اللي تهدمت،
كلها مؤثرة. ولا اثنين بحكي تقشع انت هالشيء واضح. فخامة الرئيس، أنت قلت للقضاء: أنا درعكم الفولاذي لا تخاف من أحد. أين القضاء اليوم؟ وأين هم من يلاحقون الفاسدين؟ من يحارب الفساد اليوم؟ من يحمي محاربي الفساد اليوم؟ الأمل يتلاشى والقضاء لا يتحرك كما أراده الرئيس ميشيل عون. أنا ما بحب يعني اشرح كثير اللي عم بيشتغلوا، وخصوصا ما يكون هالشيء بيجرح إذا كان مش مزبوط. أنا بناء على الطلب رفع القضاء 22 دعوة موجودين موزعين على المحاكم. 22 دعوة بعد ما خلصت ولا وحدة. من يقف كعائق؟ من هو العائق؟ العرقلة بتعرف القضاء مثل السلسلة، في عقد كتيرة، في درجات معينة، لابد ما تلاقي شي محل عقدة مكسورة مقطوشة، حلقة رايحة توقف. هنالك من يطالب رئيس الجمهورية بقلب الطاولة وبتسمية كل الفاسدين بهذه القضايا. طيب قلبناها للطاولة، عم نجيب القانون يلي عم يتعذب عذاب 3 نقط حتى نحصله. لحد هلا العقد تبع الشركة الأمريكانية صاروا 6 أشهر بعد ما خلصوه، بيخسروا وقت، بيعملوا وقت. وزير المال لحد هلا بعد ما مضي العقد. يعني مشكلتنا بلبنان هي روتين القضاء. قضاء سلسلة. مثلا واحد بخلص دعوة قدامي بعتها بصير في استئناف، بتطلع على غير مرجعية، بصير في تمييز، بتاخذ سنين. هيدا القضاء، مع انه كلهم يعرفوا انه العدالة المتأخرة ليست بعدالة. عام 1989 الكل مشي وراك، بدأت الثورة ضد المنظومة آنذاك. اليوم أنت تمسك بمقاليد الحكم، هنالك ثورة ضد المنظومة وأنت جزء من هذه المنظومة. ما الفرق بين ثورة 89 يلي أبناء جيلي كانوا جزء منها وبين ثورة اليوم؟ فرق كبير. هونيك عم تحارب عدو أو خصم ظاهر شايفه وعرف شو بدك منه. بدك ترجع تاخذ الأرض يلي مش مسيطر عليها، أرض وطنك. بينما هون عم تحارب أبناء وطنك. وأنا لي كلمة كلهم بيرددوها: التحرر أصعب من التحرير. السبب إنه عم تحارب شعبك، أو مش عم تحاربه، عم تحاول إنك تحرر شعبك، مش عم يتحرر. بدي أقول لك بالانتخابات، بعطيك مثل هذي كل الناس بيعرفوه. بيجي بالانتخابات واحد بيحكي واحد تاني بيقول له مرشح، بيقول له بدك تأيدني؟ بيقول له لا بعتذر، نحن مع إكس أبا عن جد. شو بتقول عنه؟ شو بتقول له عنه؟ جاي أنت عم تقول له حررني، بيقول لك أبا عن جد نحن معه. شو معنى أبا عن جد؟ هذا إنسان غير مدرك إنه الحياة فيها تطور، إنه المصالح تغيرت، المجتمع تغير. بتلاقي منهم هودي ولا ما بتلاقي منهم؟ أنا بدي أسألك، هزيت براسك يعني إيه؟ هون الصعوبة. فخامة الرئيس، ثورة 17 تشرين هي ثورة ناس حكيوا عن فساد وصرخوا بصوت عالي كلهم يعني كلهم، لكن مثل العادة اخترقتها طوابير
وحاولت نحرها وتغييرها عن مسارها المقدس، لكن للثوار الحقيقيين يلي صوتهم تل الدنيا وتل السماء، شو عملت لهم؟ كان هيدي أنا بقول فرصة حتى نغير، لكن الفرصة راحت منهم، وأنا وجهت لهم رسالة حتى استقبلهم، وشرحت لهم الوضع كله بالرسالة، كل شيء عم بيصرخوا من أجله. قلت له أنا نطركم، ما إجا حدا. بينت إنه ما في بهالحركة ناس مسؤولين عنها، حركة شعبية شعورية إذا بدك، مثل مختلف الحركات على كل حال، بتبلش بطريقة عفوية، بعدين بيصير في عندها قيادة أو مجلس قيادي. ما بقول لك إنه أكيد قريتها وعرفت شو فيها، في عدة صفحات. عندي إياها أمامي. شو بدك تقول عنها؟ المشهد الذي نراه يؤكد أن الشعب اللبناني هو شعب حي قادر على الانتفاض والتغيير وإيصال صوته، ويؤكد أيضا أن الحريات في لبنان ما زالت بألف خير. نحن شعب خلاق قوي وناجح، ولكن الطائفية حطمتنا ونخرنا الفساد حتى العظم، وقد تركنا من أوصل البلد إلى الهاوية بدون محاسبة. واخذ كلمة شو قلنا لهم؟ أنا بانتظاركم في بعبدا. ولم يستمع أحد، لم ينصت إليها أحد. كان الجواب كلكم، يعني كلكم. راحت أكبر شو بدي أقول لك، فرصة تلاقي. إيه، فرصة التلاقي بس. حتى قلت له خليكم بالشارع بتساعدونا. طيب فخامة الرئيس، هل ممنوع ببلد مثل لبنان إنه نلقط فاسد واحد اسم واحد، وإذا لقطنا أنت بتعرف ليش؟ 6 طائفية عاملة حدود للتصرف. فخامة الرئيس، أنت قلت لا متورطون في عائلتي. ثوار 17 تشرين قالوا من أكثر من 300 يوم العكس. أنا بقول لك هيك صارت بعائلتي. أنا بتحدى العالم كله بأجهزة المخابرات تبعه بكل الوسائل اللي عنده إنه يحدد إنه حدا من عائلتي تورط. أنا من هون بتحدى، أنا بترك الرئاسة إذا حدا بيلقط عليه هالقد. هيدا قدام الشعب اللبناني كله، قدام الأمريكان والفرنسوية والإنجليز اللي بدك إياه والعرب كلهم. هنالك من تمنى لو يوجد في بلادنا حاكم مثل ولي العهد السعودي محمد بن سلمان تيوقف أرباب الفساد وهن معروفين، وبيجبرهم أن يدفعوا 70% أو 50% من ثرواتهم. هنالك حتى من تمنى مؤخرا لو يعود الانتداب الفرنسي. الشعب اللبناني يأس. شعبنا أنا قلت عنه عم يأس، بس أنا كمان قلت نركض تحت التراب على رجاء القيامة ولن نيأس ونحن أحياء. لو كنت اليوم الجنرال ميشيل عون لابس البزة العسكرية، كيف كنت تصرفت؟ أنا إذا بدك تبني دولة ما فيك تكون تبنيها بالعنف، ما فيك تبنيها بالعنف. إذا بدك نظام يتطور، إذا ما كان الشعب متطور بفكره إنه هو يجيب الإصلاح ما بيدوم. أنا بقول لك دول وافقت أو زعيم فرض النظام المدني على شعبه، من بعد 100 سنة طار النظام لأنه فرض ما كان إنتاج شعب. الحركات التغييرية بفرنسا الشعب جابها كلها، ما انفرض شيء بفرنسا على الشعب فرضه. وهون من هون كنت أقول على أنه هاي الحركة كانت ممتازة لو تكمل بعقلانية معينة. فخامة الرئيس، خلال زيارة الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون
هل طرحت علي تتبع أرصدة السياسيين في أوروبا للكشف عن أموالهم، أرصدتهم، ومساءلتهم من أين جنوا كل هذه الأموال، وبالتالي طلبت مساعدته لاستعادة هو الأموال قال شيء المنهوبة؟ بهالمعنى، هو قال شيء بهالمعنى مش لإلي. بلقائه ببيروت بقصر الصنوبر مع البعض قال شيء أو أوحى بشيء من النوع. غدا تنطلقون باستشارات نيابية، ما هو تصوركم عن مقومات الحكومة الجديدة؟ تصورنا عندنا برنامج كامل، عندنا برنامج للإصلاحات ضرورية حتى نرجع ناخذ موقعنا، بس موقعنا ونكسب ثقة العالم فينا بالأول. هالإصلاحات إذا عملناها بيمشي الحال، فينا ننتقل لمرحلة تانية نقدر نجيب أرصدة حتى تعمل لنا برنامج الاقتصادي بلبنان. هل ستداعبون نبض الثوار أم ستكون حكومة ضرورة أو طوارئ؟ ما بدك يعلنوا عن حالهم، بدك وين الليدرز تبعهم؟ اللي مين؟ في مجتمع مدني تميز وتمايز. مجتمع بدك تاخذ منه، بدك ليدر. من هو هالليدر؟ بغياب الهيئات النقابية اليوم من حطينا الصعب تويتر انه اسعى لامثل الحراك بوزراء. ما حدا لا تقدم ولا قال انا ولا حدا تعرف علي عن كسب يعني. تفاهم مرمخايل إلى أي درجة كبلك؟ ما تكبلت ابدا. الحرب 2006 ما كانت واردة دعم حزب الله إذا صار في عنده مشكلة مع إسرائيل، ولكن هذا قسم من شعبي. أنا عايش أنا وياه، إذا ربح بدي أعيش أنا وياه، وإذا خسر بدي أعيش أنا وياه. هودي مواطنين، هودي ما بدي كمل الحياة اللي قضوها مع الفلسطينية وبعدين مع الإسرائيلية وغيره إلى ما هنالك. وبعدين عملنا مثل مصالحة نحن وعزمنا الكل عليها، ما حبوها. طلع واحد دغري صنفها إلى هيدا تحالف شيعي ماروني ضد السنة، ما كان عمرها لسه يومين ثلاثة. طيب كيف بدك تطلع من هالمعتقدات المسبقة، وكيف بدك تخليها تنمى وتكبر مع الآخرين؟ لذلك شو كنا انضرينا لو الكل عملوا هالعقد أو هالاتفاق بين بعضهم، شو كان صار؟ هذا التفاهم بحسب حزب الله رسم طريق جديدة على الساحة اللبنانية. فخامة الرئيس، وخلصنا المشاكل اللي صارت فيما بعد، صارت سياسية ما صارت طائفية. هل اللي ربحتوه كتيار يوازي يلي ربحه حزب الله من تفاهم مرمخايل؟ هيدي ما بتنعمل لربح وخسارة، هيدي بصير حالة طبيعية إنه صار في حادث ساهمت أنا بإطفائه أو ساهمت بانتصار الحق على الباطل فيه. هذا بدك تاخده بصير بيع وشراية. لكن مطلق أي تفاهم بحاجة إلى تطوير مع الوقت. أكيد. ما في شيء ثابت. لا، ورقة التفاهم هذه بقيت كما هي، لم تعدل، لم يطرأ عليها أي تعديل أو تطوير. صار في تطورات منعت. اللبنانية القسم الأكبر منهم بيرددوا كل صباح وكل مساء إلى متى السلاح الغير شرعي في لبنان، حتى ولو كان سلاح مقاومة. الشعب اللبناني فخامة الرئيس يريد الدولة ولا شيء غير الدولة. نحن عم نشتغل في ظروف لحد هلا ثنية عم تتصارع. نحن صرنا عندنا الفلسطينية 73 سنة اللي، وهلا صار عندنا 1.5 مليون
سوري نازح، وعندنا 500 فلسطيني من 73 سنة. طيب نحن بلد صار فينا 600 بالكيلومتر المربع، 600 ساكن. كيف بتريد؟ شو بدك تعمل؟ بعدش عندك جنينة تعملها. فخامة الرئيس، لو فكيت الارتباط بحزب الله ووقعت مرسوم توطين الفلسطينيين، هل برأيك كنت كسبت الرأي العام في الغرب كما في دول الخليج؟ هيك بدها إسرائيل، هيك بدها إسرائيل، وكل الاتفاقيات بتحط شرط التوطين، هي أمريكا. تفاهم مع مخيل عاش في حين تفاهم مع راب ما عاش، شو السبب؟ هي قضية التزام، ما بدي فوت فيها كتير. اتفاق بصير وقت الاثنين بيلتزموا بشروط هالتفاهم. علاقتكم مع بكركي كانت دوما عرضة للمطبات. البطريركية اليوم تتعرض إلى هجوم عنيف بعد ما حكيت وجاهرت وتكلمت فيما بيعتبروا البعض خطوط حمراء: حياد، سلاح حزب الله، فقدان الشعب الثقة بكل الطبقة الحاكمة. كيف توصف علاقتك اليوم ببكركي؟ طبيعية، طبيعية. هيدا بعدنا بمجال الرأي، لا حاملين بنادي ولا عم نقوس على بعضنا، ولا البطرك عم بيقوس لهون ولا هون عم بيقوسوا عليه. مواقف سياسية طبعا متقدمة، ولكن ما فيها عنف. الحياد موقف البطريركية المارونية منذ أيام العثمانيين والبطريرك الياس الحويك. فخامة الرئيس، بين لبنان دولة محايدة ولبنان دولة مواجهة، أي لبنان تختار؟ بدنا دولة مواجهة لبنان، أنجا ندافع عن حالنا. نحن أصغر دولة وأفقر دولة بكل المحيط. نحن إذا ما ندافع عن حالنا في وسائل غير الوسائل الكلاسيكية. بكركي تخشى على لبنان الحضارة، قالت هناك من يريد قتل لبنان، توجهت إلى الأمم المتحدة للعمل على إعادة تثبيت الاستقلال. هل تخشى فخامة الرئيس على لبنان الحضارة والثقافة والانفتاح؟ هيدا هدف من أهدافي الشخصية، ولكن أحيانا ما كل ما يتمنى المرء يدركه، تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. مش دايما فينا نعمل ونحقق اللي نتمناه. كيف حال التيار العوني اليوم؟ التيار العوني أنا مش بقيادته السياسية حاليا. التيار العوني بيشتغل لحاله حاليا، وهيك بصير يبلغ سن الرشد أكثر. بس أنت بي الكل، بي الكل، أنت خلقته. الكل مش بي التيار الوطني الحر، عليه مسؤولية تجاه كل اللبنانيين. أكيد، لكن سنة وشيعة وموارنة وكل الطوائف، 18 طائفة من غير شر. بس دائما عند الأهل بيكون في عندهم حدا مفضل عن الآخر، يعني بتكون ولد كبرته. العدالة ما فيها تفضيل إلا الحق. هنالك اليوم جيل جديد خلق، جيل الألفية الجديدة، وهنالك أو هؤلاء بيشوفوا أنه الزعماء الحاليين أصبحوا دقة قديمة. هل عندك تصور للتقرب وإنتاج تقارب مع أبناء هذا الجيل؟ أنا أعيش بيناتهم، بس مع الأسف هلأتني وجودي هون أبعدني عنهم. ما هن بيكروا أنا كنت إنه أحكي مع الطلبة أكثر ما أحكي مع الكبار. هل بتحن إلى البزة العسكرية وأيام النضال وعون راجع وعونك جاي من الله؟ هيدي مرحلة ما بتمنى، مع أنه أنا فخور فيها،
بس ما في يرجع الإنسان بتفكيره لورا، يضل يطلع لقدام. بس يطلع كتير لورا انتهى. هل بلحظة من اللحظات بتقول يا ريت بقيت جنرال الرابية وما أصبحت رئيس بعبدة؟ لكن الإنسان ما عنده تمنيات بالماضي، تمنياته محل ما هو موجود بتكون. أنا بتمنى إني أرجع أكسب الثقة، راحت الثقة من الناس، وبتمنى إنه هلا بهالمرحلة الصعبة نقدر نطلع منها ونفكر بطريقة جديدة حديثة. أنا في عندي بضعة أسئلة بحب أطرحهم عليك بسرعة إذا في مجال فخامة الرئيس. السؤال الأول، ما رأيك بالزواج المدني؟ أنا مع. هل تقبل بانتخاب رئيس مباشرة من الشعب؟ نعم. هل التطبيع مع إسرائيل وارد في قاموسك؟ بعد فيلم السلام يكون مؤسس على الحقوق. هل سيكتب للتحقيق الجنائي العمر؟ هذا لازم، مثل ما قرروا مجلس الوزراء اللي حسينا عليه كتير حتى صار بده يتكمل. الزمن ما بيرجع لورا. لو أمسكت مطرقة القاضي وتلوت أسماء سياسيين لبنانيين ضالعين في الفساد، كم اسم قد يظهر معك الآن؟ اللي يبين بالتحقيق. كتار؟ ايه كتار. مرق. بدي خبرك شغلة فيك تفهمني أكتر فيها. اجوا لعندي عدة مقاولين يقولوا لي انه عم يدفعونا خوة بوزارة المال 4%، شي 5%، شي أكتر شوي. جاي نتشكى عندك. قلت له اوكي. سألتهم هل عندكم شي دليل بإيدكم حسي بدي؟ إلا. قلت لهم تشهدوا قدام المحكمة؟ إلا. قلت لهم روحوا اقعدوا ببيتكم واوعوا تحكوا عن الفساد. إذا الشعب ما بده يمشي معك كيف بدك تساعده؟ كيف أنت بدك تواجه؟ إذا ما معك أدلة بالقضاء كلمة بقبيل كلمة خلص القاضي بيفصل دعوة، ما حدا بيربح ما حدا بيخسر. مضى وقت وما ناديت الشعب اللبناني وما قلت له يا الشعب اللبناني العظيم، مع انه الشعب اللبناني عظيم. صح، وقلت عنه بالرسالة اللي وجهتها للمنتفضين ب 17 تشرين. كل الصفات المنيحة حطيتها فيه، ولكن أحيانا ظروف بيكبي واحد فيها. في كبوة كان كبوة عند الشعب اللبناني، ولكن بينهض. أنا أكيد إنه بينهض. هل بعده بيت الشعب؟ بعده بيت الشعب، ما رد حدا إجا لعنده. في وقت دعوت السيدة فيروز إلى قصر بعبدة لتكريمها وتقليدها أوسمة رفيعة، هالشي ما حصل للأسف، لكن زميلك الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون سبقك إلى زيارة السيدة فيروز. عندك كل الأوسمة. عندك كل الأوسمة؟ بكرة الرئيس الفرنسي رح يبدأ زيارته إلى لبنان بانتقاله إلى دارة السيدة فيروز في الرابية، وربما سيردد مع بحبك يا لبنان أو هدمت الحروب المدن وعمروها اللي بقيوا. وطبعا في هذه الزيارة رمزية كبيرة أن لبنان يبقى هو بلد الثقافة والفنون والحضارة والانفتاح. كيف تقرأ هذه الخطوة من الرئيس الفرنسي؟ تعرف الفرنسيين يعرفون فيروز يعني، وغنت لهم في أكثر من مناسبة، وحبها الجمهور الفرنسي، وهذا التفاتة تقديرية
من رئيس فرنسا للسيد فيروز، وبلاقيها طبيعية. أنا فخامة الرئيس، كيف بتحب أنه يذكرك التاريخ؟ مثل ما أنا، بس تروح الأحداث يرجعوا الناس ترجع للوسيديتات تبعهم، يرجعوا بيشوفوا الحقائق كيف صارت، بيوصفني. هلا من خلال كتب بتنكتب عني، من خلال الأخبار كلها، ما في شيء بيختفي. وإن لم يحدث أي تغيير في السنتين القادمتين، كيف برأيك؟ إذا ما حصل تغيير العوض بسلامتك. اليوم الوزير دوبريان الكلمة كتير خطرة: لبنان إلى زوال إذا كملنا هيك. نحن كنا شعب مضبوط بده وطنه ينتبه، هيدا تنبيه. جايين نساعدكم، كونوا أنتم موجودين، ولا بتروح عليكم مين راح يبكي عليكم؟ فخامة الرئيس، أنت أب لثلاث بنات، عندك ثلاث بنات وعندك ثلاث أسرة. هل العائلة بتجتمع بعد كل نهار أحد عندك بأسرة نعم. عبدة؟ أنت أب حنون مع بناتك، ماذا عن أحفادك؟ كمان هيدي حسيت، هيدي استمرارية الحياة. هل سيكون لبنان القادم الجديد بيشبههم وبيشبه أبناء وبنات جيلهم؟ أكيد. يمكن حكى عنه شوي بهالرسالة اللي موجهة للشعب اللبناني ولكل العالم اللي بده يساعد لبنان. بين أحفادك هنالك من يعيش في الخارج، يتعلم في الخارج. هل تتوقع أن يعودوا إلى وطنهم ويعيشوا فيه؟ بالتأكيد. سبق وقلت للشباب والشابات الثائرين: لا تنسوا أننا بعد هذه الأحداث لابد أن نعود ونجلس معا. واليوم بكلمتك قلت هؤلاء الشباب هم لبنان الآتي، ولأجل مستقبلهم أقول حان وقت التغيير. من عندك من قصر الشعب، أنا يعني بحب أدعيك لقاء مفتوح علني مع عدد من الشباب والشابات، لا يحكوا معك، يطرحوا هواجسهم، أسئلتهم، تقنعهم أو هن يقنعوك. بصراحة يعني مهما قسيت بتبدد برأيي كل الغيوم وكل السحب. هل أنت موافق على شيء؟ أكيد مش يقنعهم أو هن يقنعوني. أنا مقتنع بالشيء اللي عم بيقولوه، ولكن الأسلوب أنا بدي أحاول نضج هالأهداف هيدي حتى تجي بسهولة بأقل ضرر ممكن، لأنه الشباب بيحبوا العنف. هون بدنا نعبر عن عنفنا بموقفنا أكثر ما بنعمله بإيدنا ونكسر محلات. أردنا أن الحوار يكون حوار عفوي، نعرض أسئلة وتساؤلات الناس، شجون الناس، شؤون الناس، أسئلة بتخطر ببال كل واحد منا. بتمنى أنه تكون قدمت للمشاهدين الإجابات يلي بهمهم يحصلوا عليها. لبنان الكبير المثقل بالأزمات، بالسواد، بالقلق، بالحزن، بالموت، أنجب فيروز وصباح ووديع الصافي، أنجب جبران، خليل جبران، مخيلة نعيمي، أمين الريحاني، مايكل دبغي، أمين معلوف، شارل مالك، جواد بولس، وعظماء. لبنان بيستحق الحياة، بيستحق أن نحبه وأن كلنا نصبر شوي حتى نوصل نتمنى إلى واقع مختلف، إلى التغيير الحقيقي. إن شاء الله تكون بداية المئوية، تكون مميزة بوعي شعب يتطلع إلى التاريخ خلال السنة المئوية اللي مضت، وهلا بكل برودة دم يفحص وين صارت
هالأمور هيدي اللي كانت سبب مشاكل وكانت سبب صدامات. وهون قديش ما قدرتوا على إعادة النظر بمواقفه الغلط وعلى تصحيحها، لأنه اللي ما بيقدر يفحص حاله ويشوف غلطه، الشعب اللي بيكون هيك ما عنده قدرة التغيير. هذه الوردة هي كانت نبتة وزرعت في إحدى حدائق بيروت الأشرفية، شارع سرسق تحديداً، وكبرت في الظلمة وتحولت إلى آية من الجمال. وهذه الوردة بقيت واقفة في وجه زلزال المرفأ، تهبطت بيوت سرسق لكن هي بقيت، وهذه دلالة على أنه هنالك دائما أمل، ويقال حيث تنبت الأزهار في دائما أمل. فخامة الرئيس العماد ميشيل عون، شكرا. شكرا لك. أصدقاء المشاهدين، شكرا على حسن المتابعة. بيروت دمرت، فينا نرجع نعمرها ومنعمرها أحلى مما كانت، ولكن الأرواح اللي راحت ما فينا نرجعها، وهيدا الوجع وهيدا الألم وهيدا ما فينا نرجعه. الأم اللي ماتت أو الابن اللي مات أو المسن يلي مات أو الولد والطفل، كلهم بيوجعوا بأي عمر كانوا. قلبي معهم وفكري معهم، وإن شاء الله العدالة هي بتتحقق وكل واحد بينال جزاءه.